شاورما. ليك شو صغيرة، ليك شو صغيرة. هي دجاج صح؟ هي. يا سلام يا سلام يا سلام. ناكل وندوق. طيبة. خلينا عم ناكل، وقف. okay بسم الله. عرفوني. عرفوك؟ صاروا عارفين جاي لهون ثلاث اربع مرات. اللي خذ رقمي خلصني، اعطاني الرقم. المرة الجاية لا تنزل. امتى؟ عسل. خايني وجاي لهون ها؟ امتى؟ هاي اللحم. طيب اي الطيب، هاي ولا ابو العبد؟ هاي امان. البرج. عملت رحلة البحث عن أحسن شاورما في الشام. في محل قالوا لك عليه. لفيتهم كلهم. ما نزلنا عليه. ضايل واحد بس اللي بيسكر بكير هذا. ايوه ممكن بكره نروح ناكل قبل الطيارة. ما بنلحق. نلحق. خلينا نروح نستمتع وبرجع لكم.